عوفي برري برري أقول جنبار زري كم يكمزلو حزبنا هاينا على المجري عوفي برري برري أقول جنبار زري كم يكمزلو حزبنا هاينا على المجري كما يكمزلو بالحزبي هاينا على المجري دو انتزيبيلكم عبواقع كتكفلي يخم إلى يوم نيرة إنه خالومي معلتو أخيلو اتمتكعتي تفتسيمو إلو كاتسيلو رحس بعال الدات يقبر لكم نخلكم ولاون نتوم استقتلو شبراوانن نتوم بحجون كريستيانات مقتال زقتصلو تاريفهم زلو عب قربا زقتلو شبراوانن كبل توسخي متكعتي كم زكايد زئنفت حبريتا زرقحو أمريكا عب لعلي عب نيجيريا زركبو كجل شبراوان حيال متكعتي كم زفتسمو ترامب عب تبعلو زوننو تروس تبهله ناي محبراوي مراخبي قصو أفليتو بريزيدنت ترامب عب صحفو نزوم شبراوان أقدمه أتنقيهم نيرئي كريستيانات مقتال دو انتزيبيلكم عبواقع كتكفليخم إلى يوم نيرة إنه خالومي معلتو أخيلو اتمتكعتي تفتسيمو إلو اتمتكعتي عب سميناوي معراب نيجيريا إيو تخايدو كاتسيلو رحس بعال الدات يقبر لكم نخلكم ولاون نتوم استقتلو شبراوانن نتوم بحجون كريستيانات مقتال زقتصلو تاريفهم زلو عب قربا زقتلو شبراوانن كبل توسخي متكعتي كم زكايد زئنفت حبريتا زرقحو ሚኒስትሪ ምክልኻል ኣሜሪካን ኮማንዶ ኣሜሪካ ኣብ ኣፍሪቃን ኣብ ናይጀርያ ዞባ ሶኮቶ ብርክት ዝበሉ ሽበራውያን ከም ዝተቐትሉ እኳ እንተሓበሩ ቁፅሪ ወይ ብዝሒ ግን ኣይጠቐሱን። ሚኒስትር ምክልኻል ኣሜሪካ ኣብ ኤክስ ኣብ ናይጀርያ ይኹን ኣብ ካልእ ከባቢታት ኣብ ልዕሊ ክርስቲያናት ዝካየዱ ቅትለታት መኸተምታ ክግበረሎም ኣለዎ ክብል ጽሒፉ። መንግስቲ ናይጀርያ ከዓ ንኣሜሪካ ንዝገበረቶ ሓበራዊ ስራሕን ሓገዝን ኣመስጊኑ። ነዚ ናይ ኣሜሪካ መጥቃዕቲ ሚኒስትሪ ወፃኢ ጉዳያት ናይጀርያውን ዕላዊ መግለጺ ዝገበረሉ ኮይኑ መራሒ ናይጀርያ ቦላ ኣሕመድ ቲኑቡ ንበዓል ልደት ኣመልኪቱ ኣብ ዝሃቦ ቃል ንሰላም ድሕሪ ምጽዋዕ ኣብ ሃገሩ ንመሰል እምነታት ውሕስነት ክህብ ምዃኑን ንኣመንቲ እምነታት ክርስትና ምስልምናን ኩሎም ናይጀርያውያንን ክሕሉ ምዃኑን ቃል ኣትዩ። ፕሬዚደንት ትራምፕ ኣብ ፈለማ ወርሒ ሕዳሪው ብዛዕባ ኣብ ናይጀርያ ዘሎ ኩነታት ተዛሪቡን መጥቃዕቲ ከካይድ ከም ዝኽእል ኣጠንቂቖን። ናይጀርያ ብናይ ብሔራትን እምነታትን ግጭታት እትልለ ሃገር ኮይና ኣመንቲ እምነታት ክርስትናን ምስልምናን በብወገኖም ግዳይ ዝተፈላለየ ዘይፍትሓዊ ተግባራት ከም ዝኾኑ ይፍለጥ። ሰሜናዊ ክፋል ናይጀርያ ብኣመንቲ ምስልምና ዝተዓብለለ ኮይኑ ኣብ ደቡባዊ ክፋል እታ ሃገር ከዓ ብብዝሒ ክርስቲያናት ይነብሩ። ሰሜናዊ ምዕራብ ናይጀርያ ንዝሓለፉ 15 ዓመታት በቶም ቦኮ ሓራም ዝበሃሉ ምስ አይኤስ ዝተባህለ ሽበራዊ ጉጅለ ቅርበት ዘለዎም ዕጡቃት መከራ ዝወርዶ ዘሎ ቦታ እዩ። በዚ ምኽንያት ክሳብ ሕጂ ኣስታት 40,000 ሰባት ክቕተሉ እንከለዉ ከባቢ 2 ሚልዮን ከዓ ተመዛቢሎም ኣለዉ። ኣብ መወዳእታ ወርሒ ሕዳር ግን ኣብዚ ዞባ ብዓይነቱ ፍልይ ዝበለ ሰፊሕ ናይ መጭወይቲ ዘመተ ተኻይዱ። ኣብ ሓንቲ ካቶሊካዊት ቤት ትምህርቲ ዝመሃሩ ኣማኢት ተማሃሮን ብርክት ዝበሉ መምሃራንን ተጨውዮም ነይሮም። ቅድሚ በዓል ልደት ከዓ ገለ ካብኣቶም ነፃ ከም ዝወፁ ይንገረሎም። ኣብ ሰሜንን ማእከላይ ናይጀርያን መጭወይቲ ደቂ ሰባት ኣዝዩ ልሙድ ተግባር እናኾነ ካብ ዝመጽእ ነዊሕ እዋን ኮይኑ እዩ። እቲ መጭወይቲ ግን ብሽበራውያን ጥራሕ ዘይኮነ ወላውን ብተረዓዋሉ ዝፍጸም ገበናዊ ተግባር እዩ። ቦኮ ሓራም ንኣመንቲ እምነት ክርስትና ጥራሕ ኣይኮኑን ዝቐትሉ ኣመንቲ ምስልምና እውን ብማዕረ ግዳይ ናይዞም ሽበራውያን ጉጅለ እዮም። ቤት ጽሕፈት ኣሜሪካ ኣብ ዝዘርግሖ ነዚ ሓበሬታ ዝምልከት ምስሊ ሓደ ሚሳይል ካብ ሓንቲ ናይ ኣሜሪካ ናይ ኩናት መርከብ ክውንጨፍ የመልክት። ናይጀርያ ብቁፅሪ ህዝቢ ካብ ኣፍሪቃ ኣብ ቀዳማይ ደረጃ ተሰሪዓ ንረኽባ። እታ ሃገር
ተንቀሳቐሶ ቁጠባውን ብቐሊሉ ዝግመት ኣይኮነን። ኣብ ናይጀርያ ግን ዝተፈላለዩ ገበናት ንመነባብሮ ህዝቢ እቲ ሃገር ዘጨንቑ እዮም። ብዘይካ ሽበራዊ መጥቃዕትታት ከም ተራ ስርቂ፣ ዝምታን ማህረምትን ኣዝዮም ጉኑናት እዮም። ብዘይካዚ ዝተወደቡ ገበናዊ ተግባራት ከም ሳይበራዊ መጥቃዕትን ስርቅን፣ መጭወይቲ፣ ምዝውዋራት ዕፀፋርስን ደቂ ሰባትን ወትሩ ዝፍጸሙ ናይ ገበን ዓይነታት እዮም። ኣብ ፖለቲከኛታት፣ ኣባላት ፖሊስን ካልኦትን ኩቱር ዝበሃል ብልሽውና ኣሎ። ጸጋታት እቲ ሃገር ናብ ጅባ ውሕዳት ሰባት እዩ ዝኣቱ። ዝበዝሐ ህዝቢ ኣብ ድኽነት እናነበረ ኣዝዮም ውሕዳት ግን ምቹእ ዝኾነ ናብራ የሕልፉ። رؤسو انتايلوا سنكليلوا كابتم اقرم يدوم تقرصم دلو يحواتنا نجيك بجيكننا كاون لحل سنكل انت تدادي تمار خوينيلو حجي نحنا عبد فردنا ينفلتني نادلنا بزاد حتنا الله ان شاء الله 10 عمدي ولا 10 عمد نتحسر بزاد حتنا الله ان شاء الله كنوسينا يلو حجي بيرون ترازني ولا انت دي حكم نازي كابزن نحنا ناشايلهم ابز ገንዘብ ደሏና ናሽጋራና ናሻይና በሊና ጥራዝን ቢረን ገዚና ለዝመን እሰይዚ انا قصاب شادشاي كفل قبصحكم ورقلي ولا 10 عامات ابز تعسر يلو كم تقوينا حققني انا يلو كن نزوم سبات اليوم دبدابيه صحيفه مسطرهم حضارم قرقبو كغبر كخلي انا يلو سبك اتابعيلو اتا لقمات هايلو وجاينا لقمات هايكون كنا تعبابيا ينغرن يلو نتمن اسي كبلي نتمن اسي فقرنا يتمن اسي دلوي كساتو تبتا يا اخ كبدي كساتو تبتا اب ايتوبيا فايدو ابو وقحتا انتربوز غبرس انت رايتي صبحيا او اب ايتوبيا فايداسي كوم غير حزف زفت بالتزارب مالتي ولا سو تقلالاتا بزعما فقري حقورن بزعما فقر من اسيتلون فولي فقري يزلو هاي لندي تزارب نير ولا قتل نسكيلو اب ايتوبيا فايد دلاي نشعبيا السرفه دلاي اسياس السرفه حصرات يوم ديبولو نغير يبلو مالتي ايتوبيا فايد اب ايتوبيا فاينا شعبيا رغمات يوميلا رئاسات نينيات خيتسب ولا خمسين كم سنة تقولوا شيلنا قاينو أنت قد أب شلات يوم مشوا أب شلات يوم أنا كرحرات أما شمع حبز ما شمع عندكم كنت كسروا كرحرات يدك كسروا هو تك أول حنت نسجم يبلين ولا تكتب لنا تخلي خان شاينا له لقمات جينا لكم كنا ندر أني أمر لقمات أكون كنلو اسمه إسي إسجين يلم سالو سبح نقول تركب حجريو كاي تمارن كاي كونن كا أنت يطرينا لهم يلو إسي أسربيتات تزسي لك تجاجينا ينالو أبغى زيادة كمان كسبنا يونيفرسيتي أدل زوج حالهم سبعة على ويلو نشاينا عب أسخول سب شو ما أنت نيتو كله مالك أو تعشركم زنبركم كون الحصة تكون زحكي تطوي لتخاتي وقفل لوانا لقماتكم كون اللي تطر عشان لك عادي تحشر قوتي تبع نزل سبزي بجا نايب حق جينا حقوسكم لهم أبجرمان زلهم نايب حق بزيك العالم أنا كمتي عينت وسواسات زكاة دولو زنبري نحدا سب كهرم ويك حانت دنبا تقاومة كحمس زدليو سبات بزعبا سبات رايد زاربو بزعبا سبات رايد ونجلو سبات نزي سبزي كومو مسكونكم اب جرمان دلوكم من اسيات ابو من اسيات يسو فقرنا من اسي زلو فقرنا حاجري زلو ابزو زي كونك اب يرترا حجو زقاوم زنبرا اكال اقدميهم يتزاربو منيرس اقدميهم قوم سلا زقونك ندقا كمان سديدهم يفوتنيهم نذكرتي إذا كلهم دوبهم دربر من دي زل أبي توقع سنة ما كوينو درف عدل سنة نداوي شلون يبون يرو أو سقط من زي ما أنا أفتح يبون يرو ما اليوم يرون بحر شايداز بحالو بحالكم هذا رز بحال أو خلنا أسر بيت ولا نو كيراس كم يوم دلون يرو كيراس ميت غير شيء مسيحته كمان ناشجارة يقول ناشاين نتمنى شيء نجعل كايلو خوكا كويدو خمس القلب صوم حنت جزية تفقدنا نير كويدو ناشجارة قال كويدو كويدو عصر تخوكا قدمت سيدو كمان مالك إحنا بعدنا دري أنا أنا هنا نزارب دلنا فقرنا من إسيالو نخصو إلى خبارة جزوني حصر تقوكا فايدو حجوان مس كيف كها من تلك توزر مالك عبيدو حجي نزسا بزينتي حدا بهاجروز قدس سنة باباوي كما يرجع رأسه كتتابع أقعد تقول مرد دوسة كتهرب أنت تقول كونك إرتراوي عنا نحت حنا تقابل بيرنا نغيد
أفلطه أي رخبتن سوماليلاند أبز زحلفة لعل 33 عامتات أب قرن أفريقيا كابزلوا هاجرات بزحاش ملكع سلامانس تأنز التحلوة كومدما ديمقراسي زسفنان سلطان بريزيدنتنت كاب بسلامو منقدي من لوات زقبرلا كوينة أنيحا أبز التفلالي أوانات كأكم هاجر أفلطه نختركب لعلص عرك تقبر أنيحا يخون بر بسنك تقاومه سومال كومدما أب هاجرات أفريقيا كم هاجر أفلطه ذهبت سلا زينبرت بعلم درجة كسب حجه كم هاجر أفلطه كير خبت أنيحا مستهن نفسها ناس النتاز أوجتن نفسها كم هاجر التحاسبان تايوان ون ركبات بمقبار كلت أوزم دناتات فت إيراك وانتات أنحت كلت إنجن بعلم درجة كم هاجر أفلطه كير خبت أنيحان دونالد ترامب ناب سلطان كاب زمت أجن سوماليلاند قالت تسفار رخيبات أنيحا ترامب قبل على سومال بفلاي دما أبتها جرزلو قبرش براو نتفتات أبزنا قفلو بقال دقفتو لسوماليلاند كم هاجر أفلطه كهبا اللو زبل مجلس إتاتنس أو إتاتن كقرب ترأين ريو أمريكا ولو إن سوماليلاند كسب حجة أفلطه أنت زي هبتا أو أفريقيا زنطفو وتهدروين سب سلطانة بتتجاجمين ناب سوماليلاند مبصح بمقبار سب سلطانة تهاجر ركب كجبرو ترأيهم نيرم يوم حججن قدام منستر إسرائيل بنيامين نتنياهو نتيجة أنها كونت بزغير ملكع مس بريزيدنت سوماليلاند عبد الرحمن عبد الله بمنزاد حرز جبر ركب هاجرو إسرائيل نسوماليلاند كم هاجر أفلطه كتهبا وسينا مهلاوايو وقعو زجبره قدام منستر إسرائيل بنيامين نتنياهو أبت مجلسيو لومي نريبابليك سوماليلاندي كم ناتسان لولاويت هاجرن وقعوا أفلطه كم ذهبنايا أفليت اللهو مس منستر قديات وصاي جيدوين سارن بريزيدنت ريبابليك سوماليلاندن حبراون حدحداون أواج فريمنا لنا نحزب سوماليلاند عوت بلصقنا ناتسنتن يمنا يلوم كبليو نتنياهو مجلسي أوتي زركب إسرائيل كم زعين السقم توسيدا نتاب عالم درجة زخون أهجراو أفلطه زي بالله سوماليلاند كم هاجر أفلطه نختها موساد ويتكال سلايا تهاجر سعر كم زجبره نتنياهو تزاري بلا نتنياهو أم مجلسيو اتحجي توسيدو زلو سقمتي بسعرتات تكال سلايا وصاي إسرائيل وي موساد كفتس أم كم استخاء يا حبير زلا بوغن سوماليلاندون نتوسانه بحاجوس كم استقبلوه منجست إتار اسم محدار أفليت الله ببيت صحفة بريزيدنت السوماليلاندي عبد الرحمن محمد عبد الله هيرو أبزوت مجلسي ريبابليك سوماليلاندي نلولاون نتان وقعوا أفليت أنمهاب بهاجر إسرائيل نزت توزده تاريخاون متكلاون وسانه بحاجوس تقبل يبل سوماليلاند قدم 33 عامتات سومال نابكينات حد أبزاءات وتلقوانيا نصنته أوجا كابشعو أتحزا دما ببوزح مداي بتكبر كم حنتي رئيسا زخالت هاجر كوينيا نفسها كتم حدر صنيحا ناتا منجستي سراويت باتيرا كوتاس كله حنت هاجر كبلا زخل نجارات زلوا بمخانيا نفسها كتم حدر صنحت كم هاجر أفلطه مركب كأبزل على 33 عامتات دبلوماسياوي صعرتات كتجبر صنحت كوينا أبزز حلفك 4 عامتات جن دبلوماسياوي صعرتاتا ميليسا يحيلاتو كم هاجر قيمة رئيسا كتكل عقمي كم زلوا دما سوماليلاند نتاب تهاجر زلو ديمقراسياوي مسرح مقبال سلطان كمون سلامن صيتان كم أبنتيا كتقص أنيحا كسب حججن أفلطه ذهبتا هاجر أي صنحتن إذا زخونلو زلو قند مخنيات دما أب مقاديشو زركب مأكلاي منجس سومال نسوماليلاند كم هاجر أفلطه مهاب نلولونتن جزءتا وحدنتن نتهاجر أب ملكت حتى زؤتيو نتهاجر دما زمق قلي بمبال نسوماليلاند أكالي يزبليو بمخانيو حبرت أفريقيا نسومال بمدقاف نسوماليلاند كسب حجة كم هاجر أفلطه أيهابان الله سوماليلاند جن نزي كم هاجر أفلطه نخي تركب بسومال زقبر صعرتات نبده مسبوزحات هاجرات ركب كتفترن كلا نقلا هاجرات دما سراويتن أمريتا كعسكرا كم زخلا كمون ودباتا كتقما كم زخلايا نختف اللي صعرتات كتقبر صنحت زحلفك أرب أوانون مس إثيوبيا نمر دا سند بمفرم نيتيوبيا ودب كتقرب قربت مخانا كم هاجر جن أفلطه كتوهاب كم زلوايا كتقلص أنيحا أبقيح بحر الزركب ودب بربرا ناي سوماليلاند خا حدا كابتوم نزه رئيسا تم حدر سوماليلاند يعنت بوزحات هاجرات كوت قازجبره ودبيو زو ودب بزلوه استراتيجيكاو أقاممطا مالت مسقيح بحرن هنداو قيانوسن أبزراخ مسمر زولو بمخانو بوزحات هاجرات أبو هلاون خهلون مسوماليلاند ركبات كجبره غير ونيو أمريكا أب أفريقيا أنصار جبر شبرا أب تجبر زلاق ألسي نسوماليلاند كم استراتيجيكاويت مشاركة التريا خوينا أب كل
2022 ሕጊ ፍቃድ ሃገራዊ ምክልኻል ኣሜሪካ ንሶማሊላንድ ከም ዘካትት ተገይሩ ተመሓይሽዮ እዚ ድማ ፀጥታዊ ምትሕባር ብምሕያል ንዝሓየለ ዲፕሎማስያውን ቆጠታውን ምትእሳር መንገዲ ጸሪግዮ ኣብ ከምዚ ኩነታት ከዓ እቲ መራሒ ተቃዋሚ ሰልፊ ሶማሊላንድ ዝነበረ ኣብ ዝዋን ድማ ፕሬዝደንታት ዘሎ ዓብድራሕማን መሐመድ ዓብዱላሂ ኣብ ዝሓለፈ ዓመተ 2024 ምርጫ ተዓዊቱ ፕሬዝደንት ድሕሪ ምዃኑ ቀዳማይ ዕላምኡ ንሶማሊላንድ ከም ሃገር ኣፍልጦ ከርክባ ምዃኑ መብፅዓ ኣትዩ ዝነበረ እዚ ኣብ ሶማሊላንድ ሃርጌሳ ብ1955 ዝተወልደ ፕሬዝዳንት ኣብ ኣታዊ ትምህርቱ ኣብ ሶማልያ ወዲኡ ናይ ዩኒቨርሲቲ ትምህርቱ ኣብ ኣሜሪካ ክከታተል እንከሎ ብምሕደራን ዋኒንን ካልኣይ ዲግሪ ዘለዎ ንሱ ኣብ ግዜ ሕብረት ሶቪየት ኣብ ሞስኮ ኣብ ዝነበረ ኤምባሲ ሶማልያ ዲፕሎማሰኛ ኮይኑ እውን ሰሪሕ እዩ ካብ 1981 ጀሚሩ ድማ ን10 ዓመታት ኣብኡ ኣገልግሉ ነይሩ እዩ ኣብ እዋን ኩናት ሓድሕድ ሶማልያ ከዓ ብ1991 ግዜያዊ ኣምባሳደር ኣብ ሕብረት ሶቪየት ነበር ብምዃን እውን ኣገልግሉ ነይሩ እዩ ድሕሪ ኣብ ፊንላንድ ስድርኡ ንምርካብ ምስከደ ዜግነት ፊንላንድ ረኺቡ ምንባሩ እውን ይግለጽ ድሕሪ ሓያሎ ዓመታት ድማ ናብ ሶማሊላንድ ተመሊሱ ኣብ 2002 ሓበራዊ መስራቲ ተቃዋሚ ሰልፊ ፍትሕን ድሕነትን ኮይኑ ናብ ፖለቲካ ይተጸምቢሩ ከም መራሒ ተቃዋሚ ሰልፊ ከዓ ነነዊሕ እዋን ኣብ ፖለቲካ ሶማሊላንድ ድሕሪ ምስታፉ ዝሓለፈ ዓመተ 2024 ነቲ ፕሬዝደንት ሶማሊላንድ ዝነበረ ሙሳ ቢሂ ረቲዑ ፕሬዝደንት ክኸውን ይበቂዑ ካብቲ መብፅዓ ዝኣተወሉ ንሶማሊላንድ ከም ሃገር ኣፍልጦ ከውህባ ዝበሎ ድማ ሕጂ ሶማሊላንድ ብእስራኤል ኣፍልጦ ከም ትረክብ እዩ ገይሩ ዝርከብ እስራኤል ንሶማሊላንድ ኣብ ፀጥታ ከምኡ ድማ ኣብቲ ምስ ሃገራት ዓረብን ሃገራት ምስልምናን እትገብሮ አብርሃማዊ ስምዓት በስትራቴጂካዊ ዓይኒ ትርያ ውሳነ እስራኤል ከዓ በመንፈስ ናይቲ በተበገሰ ፕሬዝዳንት አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ምስ ሓያል ሃገራት ዓረብ ዝተፈረመ ውዕል አብርሃም ዝተወስደ ምዃኑውን ናታንያሁ ገሊጽዮ እቲ ኣብ ቀዳማይ እብረ ስልጣን ትራምፕ ኣብ 2020 ዝተፈረመ ስምዕ ከም ሕብራት ኢማራት ዓረብ ባህሬን ሱዳንን ሞሮኮን ዝኣመሰለ ሃገራት ዓረብ ምስ እስራኤል ንፈለመ እዋን ዲፕሎማስያዊ ዝምድና ክምስርታ ዘኽኣለን እዩ ሶማሊላንድ ምስ ሃገር እስራኤል ጸንሐ ርክብ ንሙሉእ ዲፕሎማስያዊ ውክልና ከተዕብያ ምዃና ሓቢራላ መንግስቲ ሶማሊላንድ ከም ግብረ መልሲ ናይ ዝኣፍልጦን ንዞባውን ዓለማውን ሰላም ንምድንፋዕ ዘሎ ራእይን መሰረት ብምግባርን ኣካል ውዕል አብርሃም ክትከውን ዘለዋ ድሌት ትገልጽ ክብልውን መግለጽ ወፂሎ ናታንያሁ ሚኒስተር ጉዳያት ወፃኢ እስራኤል ጊደወን ሳረን ሓላፊ ሞሳድ እስራኤል ዴቪድ ባርጊንን ኣብቲ ጉዳይ ንዝተጻወትዎ ግደ ዘለዎ ምስጋናውን ቤት ጽሕፈት ፕሬዝዳንት ሶማሊላንድ ገሊጽሎ ክልቲኦም 80% ዝኸውን ክንዲ ዝኾነ ኣጥፊኡ ጽርግያ ካብ እዝን ናብ ዝን ሰሪሑሎ ጂዲፒ ዘንብብ ሰብ ኢሳያስ አፈወርቂ ነቲ ዘለዎ ጸገማቱ ክነግረና ይዝመጽእ ቪዥነሪ ስለዝኾነ መራሒ ስለዝኾነ ነቲ ቢሃግ ዝበሃል ኣሎ ኦኬ ዋንሲ ካብዚ ቪዥነሪ ዝበሃል ሰብኣይ ሃዲሞም ስን ዩጋንዳ እዮም ዝኸዱ ክሳብ ክንደይ ይጽብቑ ማለት ኤርትራውያንሲ ካብዚ ሃዲሞም እንድሕር ኣይና ይሓይሽ ማለት ባዕሎም እቶም ዝፈልጡኻ ኤርትራውያን ይምስክሩ ኣለዉ በእዳዎም በእጋሮም ብዶላሮም ብገሮም ይምስክሩ ኣለዉ ሩዋንዳ ኣምሳላ ትወዳደር በዓል ታንዛንያ ገለመለ ኬንያ ኢሌክሽን ዓመት ዘካይዳ መንግስተን ክሳብ ክንደይ ጸኒዑሎ ህዝበን ክሳብ ክንደይ ተማሂሩሎ ዩኒቨርሲቲታት ዘለዎን ገለ ሪኢኻ እቲ ናይ ኣፍሪካ ናይ ኩሉ ሽግር ዘጋጥሞ ኣለወን ግን ምስ ኤርትራ ክወዳደራ ይክእላኒ ቢግ ኦዲሽስ ዝበሃል እቲ ድሪም ትዝዓበየ ዝበሃል እቲ ቪዥን ናይ ኤርትራ ዝሪኦ ስለዝረኣዮ ንሱ ገና ኣይበጻሕናዮን ክብለና ከሎ ኣይሰርሕናሎ ስለዝኾነ ይኮነን እቲ ቪዥን ንሱ ዝሪኦ ዘሎ ኣብቲ ሓንፂፅዎ ዘሎ ሞ ኤርትራ ኣብ 10 ዓመት ክትበጽሖ ይግባእ እዩ ኣብ 20 ዓመት ክትበጽሖ ይግባእ ኢሉ ዝሓንፀጹ ሕንጻጽ 5% ከማን ከይደፋኣናዮ ንሓልፍ ስለዘለና ገና ኣይተንከፍናዮን ይብለካሎ ስለብሰብ ግን ተረዲካሎ ናይ ኢኮኖሚ ዲግሪ ክህሉ ኣለዎ ናይ ፋይናንስ ዲግሪ ክህሉ ኣለዎ ወይ ከዓ ናይ ምምሕዳር ዲግሪ ክህሉ ኣለዎ ተረዲኻን ኣለኻ ከም ኣብነት ክትቕሰልካ ኣብ ኣሜሪካ 40,000 ኤርትራውያን ኣለና ኣሜሪካ ንበዝሕ ካብዞም 40,000 ማእከላይ መነባብሮ ወይ ከዓ ትሕቲ ማእከላይ መነባብሮ ኢለን ንብል ስለዚ ካብዚኣቶም 15,000 ዝኾኑ ሰሪሖም ዝነብሩ እቲ ማእከላይ ደሞዝ በዚ ናይ ኣሜሪካ ማዕቀን ክትሪኦ ከለካ ማእከላይ ንግደፎ በቲ ዝተሓተ ንግምቶ ኩልና 35,000 ኣብ ዓመት እዩ እጂ ብሓፂሩ እዚኣቶም ሲ ኣብ ዓመት $500 ሚሊዮን يأتوا حسابه من قصة إيرتران صراحة هذا دوتو جنزب 1 بليون فرقا ناقفاي بس يحجزوا له الشرف إنه يغير كايو درجة $88 مليون أبليت مثلا
إذا أمريكا دولة سرحتني أطرح كنت 17 أسفي نايزي إرتران بمزدوسو أتوت الله كم أبنت كل ساعة من تقسم زم أب أفريقيا دولونا أبنتيج أب دول السودان أب أنغولا أب يوغندا أب كينيا هفتامات إرتراويان أب نيجيريا هفتامات إرتراويان حلف حالفهم أبنت ماي أنغولا أب أنغولا دولو هفتامات إرتراويان نتعداقا أب أنغولا دولو سلوزرقا قوة أب رسيوها فابريكاتات كيرون عبالنا يتهاجر يبركو سلوزرلو شلمات وصولي نقالو إرتراويان أبلو إزيهم أب هاجرهم كم قوري كارو نزي بتتعطح من قصة سلازي الله ترى يكون نزتقاوم من قصة بإرترا سلازي لنا جي دي بي كتنبب تراقوينو نسخة تمهرت سلازي بلكا من يمسلك أن أخا إنفورميشن زهبكا إيري تي في متع نتي تمهرت زي بلو محبرة سب تصاب كتهب كلا لو معمد أب من قصة إيريترا 8% زخون كنت زخون أطفئو ترجع كابزن نابزن سريح الله إلا نتي مهيم هزب تنقره أو تسمع نسخة مالته سمعيها سلزي نقرني كابت بلنا نعي جي دي بيون أم بيبكا سلزي تخيل تقدس تدأخون كابز عبا إيريترا إيريتي بيون لعيه أوكي جد نتهيدي نقرن كوز أنيك كتردي نكو عنتو كوز أنيك وياك تردي زي كعب بزيا إذا كل زخدكو خالي معالتي أم دخل أسب كيركا حزبنا بمحرس يوزم محاضر الكا ناي مهيمات زربات زاري هتفتف نخيت بل يدحنا كالو كالو معالتي ترجمو والا انت زي فلت كايو هاجر بمنتاع تأكن كبهال كله جي دي بي زبهال نقرالو اوكي جي دي بي زبهال جن ايفلطوني انكو يخم إلاتن والا بل اوكي بمتى كنت محلل كاني قارني نفلطه افلط انك محوخ مدى نيري تي في زي تسمع لا ده حنك بخفل دلي أنا ممر كادي أنا نعايزي waste of time بحال. ما ينقرأ نهلخ دم ما ينقرأ كاني. نهلخ أي نقرأ كاني. أي فلتني مبالك. welcome. أنا مهرتي سبي. GDP كم يجي رقم زنباب زفلت سبي. نأريترا GDP خا يفلتوي. ترجو كارلو. نأريترا GDP كمان تعرفك أبتناتي page أنت أتيخا. نا إثيوبيا جي دي بي أمبيبة زرزيرة أو صحيفر لو مارلو كم زخا ماخا ندا برجيد نحمدو متيوم تجارو متيوم هاجركم تمهرتي بلان هاجركم كم زيا هاجركم كم تأصل زبلوني هاجرنا إثيوبيا خا كابتي ناي زبلت أتنا إثيوبيا ناي أفريقيا بلت هاجريا بإيكونومي تزبلت أتن وع تبلزل هاجريا مسبلوني نتي جي دي بي فت أبيلا أو تقع لو مارلو بعد نسخاتكم تردي خان لها تمهارو تباهلكم سلازة عباكم نأخذكم زخون جزية بالله جي دي بي نا إريترا فتفيتا كتمهارو معتانا بدخل مطاركم كسارة نا هاجر سلازخونكم تمهرت سلازي تمهاركم بعلاقاتكم واقع خفيلكم جي دي بي كمي وزمرمر مسفلت كايو ملسخ ترخبر ليخ عابتين احنا نركبر لبوتا إريترا مزعبا هاجرنا نقدسور لبوتا information كتركب نا إري تي في سمعايا حداس إريترا أنبب ويكا بزعبا هاجري يقدس يكتب لك لخا بزعبا هاجرنا قبلو معمت انتاي جيرنا بنزين دو جزينا انتاي جزينا في نوتاتنا طريقتنا لو معمت ولا مدهنتي اتينا نيرنا انخ نزرارب كلنا مزعابو تقداسي سب او يزرك ترديكا اوكي حنسا ابدع بنطرينا نزارب زلنا كنت نغرن دس مبالن بعبيو حسب اوكي اودنا عبا همزه ودك انا هودني بيت مرت بنص ايكون انا ترديكا بنص ايكون اوكي انسى بنكاي خردك با أي ترداني نسخة أرد أي سبب يكونك بيت تمرت خير كله إيريترا ترى أنا عيبنات أميراتني سقاب يونيفرسيتي بنات مهارتنا هجر إيريترا ترى أبزي دم دانا بعكو دم داخفلكو in thousands of dollars كفيلة تمهيرة أوكي نحدا عسرت حدا خفل زخون سب نتتمهرتي نزنا عاقوسبسي أنا thousands of dollars نزخفل كله تمهرتي نسخون عدل لك أوكي أبشودن thousands ندخفلك تمهيرك كتنببن كتفلت جي دي بي نهاجرنا أي نجركاني أنا at least تا جي دي بي تبهال جن نجيرك كله you have Google you can Google اوكي أبدي مرادسي دست بلنا نجرك بزياس انترفينا يساس بمولو سمي عيسي بزعبها بقيع زعبها بصات كزاربي وديوه بالنسخاتكم بزي حكومة
نو احجنا نو ايماجين سراجي بحق مالك انا كاب إساياس تقبل يفلطني كاب إساياس جي دي بي زنبب سب إساياس أفوركي نتزلو أجمعتو خنجرنا يزمت فيجنري سلزخونة مراحي سلزخونة نتي بيهاج زبهالالو أوكي بيج أوديشيس زبهال تي دريم تزعابي زبهال تفيجن إيرترا زريو سلزرائي ونسو جنا أي بس إحنا يون قبلنا خلو أي سرحنا له سلزخونة يكونن تي فيجن نسو زريو زلو أبتحنتي سو زلو إريترا أب 10 عامات كتب صحو يقبايو أب 10 عامات كتب صحو يقبايو لو ز حنصصو حنصات 5% كمان كيده فأنا ينحلف سلازلنا جنا أيتن كفنا يون يبلا كارلوس لم تيجي تحنصات أنا قر سلازلو أوكي SGD هو SGD زبهال ريبورت تاتالو SDG نو SGD زبهال ريبورت تاتالو أوكي بناي إسراء بناي 3 بناي 4 عامات بتصحف أو كيركا حلمتاتنا إريترا بلاننا إريترا أنت يوزو مثلا وزيك تفلتو يدخل خاص لما تاي نسخة بيت مرتي خلك أنا إساس أفوركي ريبورت كنا قراني تتبعي فلتني نزير ريبورتات عامت ببشدش تورحي ببسالة تورحي دخلكو ينببني إريترا هاجري أبي 5 لخا روحي زخون ريبورت سلرصان حن ريت حلمتاتا أنت يمثل وتصيتاتا تخدمتا أبجيسات تخيدالا بجتا من تايت أفيو له أم كل خالو يتأفيو تسلي أب حكمنا لو يتأفيو أب بيت مرتي جو تأفيو تي جي دي بي نقراني تبلاناتها ناي 4 عامات ناي 3 عامات تبهال نسخة أبزخو فيلكو إساس أفوركي ناب سعودي عربية خيدو ناب سعودي عربية زخدلو ناي 2030 SGD report ناي جيرو نيرو كرمع 10 عامات كرمع 10 عامات ترديو كارلو I'm not stupid نابي يخدو لو تريبورت ناي 2040 انتا يبلالو already نحنا بيبنا يولما ميتينج بس بعلم زجبرو كوفي نخمسين لنا نتبع ما استخيدوا إننا نبلنبر أو مس كما خوفي لتأكيبه كم زينة أو نفس عادي عربي خيدو نو تياب تريبورت نيرو جنا نابقوم كم نخيد حلمتاتنا بلاناتنا أمنتاي جزنا بتبورت دينا نتسجن زلنا حكمنا دا نتسجن زلنا تمرتي دينا نتسجن أب تريبورت تاتالو Are you kidding me TV array الله نمهايمات تنكتم ببرلوم تمثل أبو خوفي تسمع اوكي صبرت انت ايرتي من ما ما تبلي هذا الهوكو يا نتهم تمرتي زلهم يا فريتنا ايرترا كلايكا ايماجين كان حسبته بالله ابا هلاشي زي عالم سلم انت قبولنا كيلو الك تحسب كتفلتي نمان معنا مسز بايرترا مالتي دنجيت املكم اكزاكتلي رايت بحر ساير كامت يخام داخو غح فخارم كاينه سودان كوت اميام مجمنا كاب دارفور مجمنا ريبورت كان بمدو بجخنا يو ان حزب اريترا لون سلازي يقبل نا يونيسف حاجز يبلنا نحنا ترديو كارلو كاب تزلنا ግን ንህዝብ ሱዳን ሂባተ ማሕደር አላ ኤሪትራ ኬርካ ሪፖርት ባምብ ሰባይ ማንም ሀገር ሰባይ ትጎሕፈን ያ ኦኬ ኣብ ኣሜሪካስ ክናኣቱ ኮለናስ ነርና ማለት 4 ኢትዮጵያውያን ሲ ኣምሓሩም ሰናኣት 4 ተመሊሱ ወይ ንዖም መሊሶም ንዓና ኢትዮጵያ ምናላ ናበይ ንኢትዮጵያ መሊሶም ምን 4 ፖለቲካ ረዳ አካዲ ኖ وين أنا يتيومنا نتيوم إثيوبيا سي عدم ملي سومو يلكت ما تيس كمان كم تسلم تيس عنا إثيوبيا نعم ملي سومو إثيوبيا منسها وصلولا أي وصلولا إثيوبيا نسخة دقيس كحدر كخلي خان نسوم أنا نسخة دا تزاربنا 30 شح قلعت وليدهم حديرهم الله 30 شح طب معلتي nobody cares about Ethiopia nobody it's a huge population نسخة بوتا خان من كابزي تغرينيا زبلات تحساسبا خان موصا مدر خان مريت كان نبرتات كان ريسورس خان عالم كمزي لا مولو معلت تصبيو مخانان نسخه مسوصاها نع ربحا مخانو تزرداكا ازي امي بلكان نيركان عي ترديوكا ربحا من الكا غدي فيو توصال خانت نبرت من الى هانغو فايلا تصبي كالا نسومال سلمتايكو مغبروالو سلام نسومال سلمتاي فحبيلو مالو نسومال سلمتاي كلهم هاجرات نسومالوين يقبلوا مالو نسومال سلمتاي تهزبي اب سومال ام مدرو زي قمت ازي تحسب ديخا نزيتات كتحسب تخل بيت مرت بلوم زلخا تغارو تشعته مخانا اب تيك توك مصيبم تماهيرو سلمتاي شمنا اريتراويان سلازخونه اوكي كوناما كنبال سميعنا من يفلطو ساهو كنبال سميعنا ما يفلطو بلين كنبال سميعو من يفلطو اب تيك توك مصينا بعلنا تشعته مخانا نغيرنايو
መዋእሎም ዝፈልጡና ግን ኤርትራውያን ኢሎም እዮም እዚ ሓደ ህዝቢ ይባሃል ኖንዶ ኣሜሪካ መፅያና ዓላፋ ተብለና ትግራይ ንነፍሳሲ ጽዒራ እያ መዋእላ ካብ ዘመነ whatever መራሕታ ጀሚራ ካብ ነጋሳውስታ ጀሚራ ካብ በዓል መለስ ጀሚራ ካብ ሕጂ ጀነራላታ ጌርካ ዝኾነ ዝመፀ ፈቲኑ እዩ nobody so you cannot زي نعي يلا مرحبا حوا حوات اللي ناس التأخبار من بالهلا نسمعوا وحكوا هاقل إتاقيتو قلت سنبا قبل هلا جهوز سوسيت هيبام من لا سوسيت لا سماني وسس مقتايت قل والد أنسات كم سلت هيبت أمرا قدم إلا ديب أقبوي تواب مونت دوريه ومسكب دوريه وقلك بأقلو لابو مراعين سواسي أو كواكيت ولا ديرهو يقولوا وزع له القدام لا اقتصادك اللي سنة تخيل أسك أدل الأول مصيبة تلا دي اللي حكومة كواكيت أدا عليك الله مو مساعدات تلا أدا اللي المصيبة نوس اللي كل قلاب العو أسك اللي كيواي العبي أو لديرها تعبي كتولد كسوق عليك الله لدي معاناة يكو وحرا سبحان الله أفعبت من كل حلايبه ومن ناعت عالة ونوايا من كبسة كواكيت لما تولوا دي الاستثمار مساعدات يقول له أسر عليك الله ده اللي كواكيت أسك العبي كم قل لك لاتو ومن قلاب العوت ومن قل يعني عذاب لشعب لمساعدة هقدف ناي ود مدين براد بالعكس تزيد عليك المعاناة سلامي هاي باكا حرم ممكن كمان كم كيواي موتا اللي كواكيت كهوا ده كم موتا يا منو لابد تقرير قد تكتب بك عذاب لرو الله سبحان الله يعني بدأ الاستثمار شركات ودوق اللي ساب ساحل من قبي واللي أريد لا كل حياته العانى على كواكيت بما تقوم ده مساعدتكم تبقى حكومة كواكيت اللي حكومة كواكيت سموا الله ينعلا منا ذهب ومنا كسب ومنا سمك كواكيت قد تعبه بدل شركات عنده ودوق لهم كلا شقوبهم ومصنع عنده ودوق لهم أقل شيء ها أو التزرعتهم وصدوهم ديك عليك الله يعني من فقر قد تفقر كواكيت وبقد لو فقرونا لحد له 2025 ديل بالعكس يزيد معاناة الشعب حكومة كواكيت ربنا يتحاسبكم ساحل منا خيراته فقر عند أبديكم كمن كبسب كواكيت ما تكون حكومة كواكيت الله أكبر تقبأ ديبكم عوفي براري أقول جنبار زري كم يكمزلو كسبنا هاينا على المجري براري أقول جنبار زري كم يكمزلو كسبنا هاينا على المجري كم يكمزلو زلزي هاينا على المجري